هذه القصيدة موجهة لمحسن ابن فالح الدوسري، الله يبيض وجهه منا ليوم القيامة، في موقفه الطيب عندي يوم ان المراجل تكلف وتتعب، وهو بيض الله وجهه منا ليوم القيامة. يوم من بعض الرجال اللي جت الصمايل ما لقينا غير اثرها، وحنا في زمن ان ابشر بسعدك وابشر بسعدك تكلف، تبي لها فعل وتبي لها يمنى سخيه. واقول الله يجملني مع راعي الطيب اللي علي ممد جوده معاريف، درب اليمين اللي يسد المطالب هداج تيمة مكرم الجار والضيف، الصاحب اللي عن جميع الاصاحيب عدى بطيبه فوق روس المشاريف، وابو المقام اللي على غيره صعيب يوم المراجل بالفعايل تكاليف. هذا ولد فالح حاضر في المواجيب يوم الردي بالمرجله ما بعد شيف، شيخ بمكانه من كبار المناصيب واسمه غني عن جميع التعاريف. محسن ولد فالح عطيب المضاريف، سيف يمثل لابته في المواقيف، شيخ عدوده صافيات البشاريب بالخير يسعى ما يحسب المصاريف، ونشهد انها يوم لفتها المكاتيب رده يسر العين وانا ابو منيف. عسى الاله المعتلي عالم الغيب يرفاه من جور الزمن والصواديف. الشاعر خالد بن منيف شبوه. سلامتك يا ابو فالح.